كلام. لكن في حاجات انا لفتت نظري وحابه اخد رايكم فيها. شايفين عينين سمره بتلمع، معنى كده فيها حزن، فيها دموع، طبعا متأثرة من اللي حصل لها، بتمنى لها يا رب الخير. والتعليقات المصريين كلهم مع سمارة، بيحبوا سمارة بالله، كلام جميل قوي. احنا معاكي واحنا بنحبك. طبعا هتعيش معانا في مصر، يعني كلام كتير قوي من المصريين صراحة. المصريين كلهم بيحبوها وبيعشقوا سمارة يحيى. دي هي فعلا حد جميل وحد فعلا يتحب. بنتمنى لها الخير يا رب. وكمان هي حبت تطمن متابعينها عليها، فتحت فقرة الأسئلة النهاردة. ويا ريت يا ريت بتمنى من المتابعين الجمال متابعين سمارة يحيى، لو حبوا يسألوها يبعدوا شوية عن حياتها الشخصية، ايه اللي حصل كذا او حصل كذا. يعني نحاول نسألها مثلا اخر مشاريعها ايه، اخر حاجة حابة تعملها، مثلا ممكن هتسافر لفين كده. يا ريت يبعدوا شوية عن الأسئلة اللي بتكون محرجة والأسئلة الشخصية. بتمنى لها الخير يا رب، سواء معانا في مصر أو إن هي هتروح من مصر. بتمنى لها الخير يا رب في أي مكان تكون فيه. ولا تنسوا الاشتراك واللايك والشير والبطل بالفيديو. والسلام عليكم.